السلام عليكم الاخوان. حنا دابا كنتواجدوا في اغبار، جماعة اغبار. هذا هو السوق الاسبوعي ديال اغبار كما شفتوا. شنو بان لكم نمشيو نديرو في واحد الجولة خفيفة في السوق الاسبوعي ديال اغبار اللي كيكون نهار السبت، السبت ديال اغبار، كيقولوا السبت ديال اغبار. نمشيو نشوفوا الناس كيفاش كيتقداو، كيفاش كيتعاملوا مع بعضياتهم، وبزاف ديال الحوايج ان شاء الله غادي نشوفوهم. Let's go. السلام عليكم يا الصوالي كسوتنا عليكم يا الصوالي كسوتنا هنا هو السوق ديال الاغبار. شوفوا الناس جالسين، شي كيشرب اتاي، شي كيهضر مع صاحبو، شي كيتقدى، كل واحد منين جا في اغبار، كل واحد من شنو الدوار منين جا. كاين اللي جا مثلا مرت من امليل، من زريت، من السيوي، المهم كل واحد منين جا. هذا عمي مع ولد عمي تا هو، يعني شوفوا الناس واحد الاحترام. داكشي علاش كنقول لكم تمتعوا بهاد الحوايج هادو. شوف دابا هاد الناس هادو جالسين كيشربوا اتاي مع بعضياتهم. شوف الله الا شوف ها هي الماكلة، الشوايه، اللهم بارك، الشوا. المهم لازم كيشري الحال هكا كيشري. شوفوا معايا الماكلة ديال السوق ديال الاغبار. شوفوا الناس جالسين كيهضروا مع بعضياتهم. هادشي والله الا زوين زوين بزاف صراحة. انا كنجي السوق ديال الاغبار على ود هاد الحوايج هادو. واحد الله شوف. الثاني هذيك ديال التضامن، يلاه جات ليهم عاود وصلتو هنا الحديث ديال التضامن. كنت بخير مزيان. شحال ديال الكريع تبارك الله. راه اغبار معروف بالكركاع كما كتشوف. ها نعم عمري دابا هادو دابا هادو كامل راه الكركاع هذا.